الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وفرق جمعهم وشتت شملهم. اللهم انزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أعز الجهاد والمجاهدين وأذل الكفر والكافرين. يا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا لا تجعل مصيبتنا في ديننا ودنيانا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا ولا يخافك فينا. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك